أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما
تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان نور
جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل
جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى